مين يد بتاعك السوار اللي هنا ده؟ ما بدال لما ركب السوار. جوه؟ ايوه هو ده. مش مولفين يا ابني نعمل حاجه في العربيه تحمل. تعالى بس. هو ده اللي جنيه بتاخد من هات النبي. اديتنا صدقنا عملنا الجمعيه. تعالى بس يلا انزل على. فين يا ابني ده فين؟ السلام عليكم. اشتري بتكلمنا. عايزين فرسان حلوين كده. مش ليك لب. ليك انت جاي سوبر ماركت حبيبي. انا مفكر بقول لك هات لنا بقى فانوس للعربيه. فين؟ احطهم فين يعني؟ احطهم في العربيه. ما لا حاجه. لا ده بايظين دول. لا هنشوف. لا ده بايظين. انا خدتهم قد شوف كده. حاجه حلوه النبي يا اخي، ابويا مش عايز يتكلم معاك. براحتك يا باشا. الدكان كله تحت امرك زعزوع. بكام دي؟ ده مرايه مش فانوس ده. ما عامله زي فانوس ليه؟ لا ده مرايه يا حاج. خمسة يا نبي. ابوك فين يا حبيبي؟ لا انت لازم انا بتحاول ليه؟ ها؟ بتحاول ليه؟ انا كنت اقول على حاجه. لا لا اتفضل انا معاك يا حاج اتفضل. هتخصمنا يعني؟ هحصل لك يا اشتري بجد. ايه ده؟ انا اول مره اشوف حاجه دي، ايه ده؟ ايه اللي حصل؟ لا الدنيا اتغير. زمان ما كانش كده. انا ركبت قدامك. مش ما حد. احنا نقصنا فقر يا ابني، ما اعمل لك ايه؟ نقصنا فقر. خلاص انت جاي عاوز تفلوس خلاص. لا عملنا جمعيه لسه نقبضها بكره، هيفرتك هيرد علينا. طب لما تيجي بكره ان شاء الله. طب ما اقول لك ايه طيب؟ عايز فانوس فشار. شهر. ها؟ اسمه ايه؟ ليه شهر؟ اه ابويا فليشر. ليه؟ هذا انا عايزه. على مالك يا حبيبي. كل يوم يقول على فليشر هاته وخلاص يا ابني. هو ده اللي انا عايزه. بكام ده؟ ده 850. ايوه بقول ده بكام؟ 850. هو الفانوس بتاعته 850 ولا هو بكام؟ هو ده كده ب 850. 850 هو يا ابني ده مش هو يا عم اللي قال لك عليه، هو ده. ايوه ايوه ماشي هو ده الفليشر. ايوه كل السواقين مركبه منه ده. فليشر ده. ايوه 850 ده انا اروح اعمر عربيه 850. انا عمري ما هتطلع ب 200 جنيه تقول ب 850. ايه يا عم ده ليه ده ماشي يا أبويا، معلش. يا عم لب بلابوه. يا ابويا هات حاجه نظيفة. نضيف ايه؟ مين هيشتري ده؟ السلام عليكم. هات ركاب. عايزين فلايش. اتفضل يا باشا. كام ده؟ عامل 800. المفروض 850 بس حسب لك 800. ده العربيات بس يا ها؟ من وين؟ تعال يعني انت بتضحك علينا يعني؟ بكام؟ 800. خلاص يا ريس. خلاص والله. 800 جنيه التوك توك توك ده. ايوه توك مال. يلا هي خلاص الشغلانه باوخ خطوبات. طب في فلوس الحلوين ليك يا حاج. يا عم لما بتاع التوك توك خد ده ب 800. اه ده في حاجه 1200 ليك انت حلو. في وين؟ 1200. يلا يا ابن الماء يلا على البيت على البيت يلا. مش عاوزين نعمل حاجه احنا خلاص بطلنا. يلا اروح اجيب لي حته عجله ب 800 جنيه دي.